يلا دونك في هاد لا ديمونستراسيون غادي نحاولو نهضرو على هاد تي بي هذا اللي غادي تانسبيريو منو بوغ كريي داك لو بروجي دو فان دو فورماسيون ديالكم اللي كنا هضرنا عليه في لو ديبي د العام. داكور دونك قلنا شاكان دو فو خصو يبريباري ان سيت ويب، ان سيت ويب اي كوميرس. دونك بالنسبه لا باز دوني ديال هاد تي بي راه هي تقريبا كتشبه لها ولا نفسها ديال ان سيت ويب اي كوميرس. دونك هنا عندي لي كاتيجوري، هنا عندي لي زايتم سيتادير ليكيفالون ديال لي برودوي ولا لي زارتيكل ياك. دونك واحد الكاتيجوري تقدر تجمع لي بزاف ديال لي زايتم ولا بزاف ديال لي زارتيكل. واحد الارتيكل كينتمي لواحد الكاتيجوري، دونك هذه الجهه الكبيره وهذه الجهه الصغيره. دونك لي بريمير الجهه الكبيره كيولي لي اترونجير في الجهه الصغيره. داكور دونك لا ميم شوز عندي كليون يقدر يدوز بزاف د لي كوموند، واحد لا كوموند كيدوزها كليون واحد. دونك ثاني لي بريمير ديال الكليون غادي تولي لي اترونجير في كوموند. فهمنا؟ دونك دابا عندي كوموند و ايتمز ولا ارتيكل. واحد لا كوموند نقدر نجبر فيها بزاف ديال لي زارتيكل، واحد الارتيكل نقدروا نجبروا بزاف ديال لي كوموند. دونك هنا واحد ان الى عقلتو كتعطيني طابل جديده. دونك هاد لا طابل سميتها هنا سميتها اش. دونك بالنسبه لاباز دوني ما غاديش تحتاجوا تكريوها، دونك ديجا غادي نعطيها لكم هنا. فهمنا؟ دونك لاباز دوني هي هادي. دونك غادي نتكونيكتا السيرفر ديالي لوكال. دونك ولا باز دوني هي غادي تجبروها مسميه برجر كود هاهي. دونك ها هما لي طابل كاملين هنا ديجا كريي. غادي يبقاو لكم جوج، وحده اوتيليزاتور وحده كارت بونكير اللي ما مونسيونيتهمش هنا. صافي اوتيليزاتور علاش؟ لحقاش غادي نشوفو بان هذاك لادمينستراتور اللي كيجيري لو سيت هنايا خصو يكون ديجا ادمين كونيكتي. واش فهمنا؟ المهم هذيك غير باش نجيري لوثنتيفيكاسيون ديال لادمينستراسيون. بالنسبه لاكارت بونكير دونك انا اعتبرت بان كريت واحد لاطابل كنستوكي فيها زعما لي كارت فاليد باش نديرو ان تيست وصافي زعما كيفاش كدوز ترانزاكسيون. واخا دونك هادشي اللي كاين فيما يخص لا باز دو دوني. دونك نتوما اول حاجه دابا بحيث غادي تانستاليو هاد البروجي هذا. دونك هذاك الدوسي اللي عطيت لكم انا، دونك داك الدوسي مسميه هنايا. دونك لا سوليسيون هي هادي ولا باز دوني هي هادي. دونك اول حاجه غادي تكري لا باز دوني سميها برجر كود، لحقاش في الداتا اكسس سميتها حتى انا برجر كود. وحاول تامبورتي هاد لو فيشي هذا. صافي دونك كتعرفوا تامبورتيو اون باز دو دوني. واخا دونك دابا غادي ندوزو لابليكاسيون. دونك من بعد ما هضرنا على لا باز دو دوني غادي نحاولوا نهضروا على لابليكاسيون. دونك هنا في التي بي عطيتكم واحد لو دياغرام ديال لي كا دوتيليزاسيون. دونك سي ان دياغرام يو ام ال. دونك هذا اللي كيوضح حالات الاستعمال الا بغيت تقول نترجموها بالعربيه. دونك شنو كيعطيك هنايا؟ شنو تقدر لابليكاسيون ديالك توفر ولمن. داكور دونك لمن هما لي زوتيليزاتور وشنو يقدروا يعملوا شاك اوتيليزاتور شنو يقدر يعمل. دونك كما كنشوفوا هنايا دونك في الدياغرام هنايا عندي جوج ديال لي زوتيليزاتور. عندي واحد ادمين ياك، وعندي واحد فيزيتور. دونك هاد ادمين ها شنو يقدر يعمل، داكور، وهاد الفيزيتور ها شنو يقدر يعمل. دونك الا جينا نقراو هاد لي كا دوتيليزاسيون، ادمين هو مول المحل. هو انت مثلا في السيت ويب اي كوميرس ديالك شنو تقدر تاجوتي؟ تقدر تاجوتي دي زارتيكل، تقدر تموديفيهم، تقدر تسوبريميهم، وتقدر تجيري لي كاتيجوري عاوتاني اجوتي موديفي سوبريم. غير هاد العمليه هادي نورمالمون راه كتطلب انك تكون كونيكتي باش ماشي اي واحد يقدر يدخل ويخربق لك في السطور ديالك. واش فهمنا؟ دونك داكشي علاش كريت واحد لا طابل انا تما في لاباز دوني سميتها يوتيليزاتور على هاد الغرض هذا. باش انا عندي دي يوتيليزاتور مثلا اللي نقدر نعطيهم هاد لو دغوا انهم يجيريو هاد السطور ديالي. صافي دونك بالنسبه لهاد جوج ديال لي كاد يوتيليزاسيون في البروجي راه خدامه غير هادي وهادي ناقصاكم. داكشي اللي عملتو هنايا غادي تحاولوا تعملوه هنايا. فهمنا؟ ها انتم دونك بحيث تنزل داك الدوسي كامل هذاك اللي عطيتكم. هذا هو الدوسي.
سوليسيون تي بي برجر كود، هذا هو كامل، هاد لي فيشي كاملين، ولا تقدر تكوبي هذا كامل وتنزلو عندك، نزلو في الوامب ديالك في دبليو صافي. غادي تجبرو فيه واحد الدوسي ادمين هنا. هاد ادمين نورمالمون كتجيري لي كاتيجوري ديالك ياك، وانتوما غادي يبقى لكم تجيريو لي برودوي. هاد لي برودوي ما جريتهمش انا، هادو سيتادير لي تريتمون ما عملتهمش انا، الا بغيت تقول غير الانترفاس ولكن ما فيهاش لو تريتمون. دونك غادي نرجعو نشوفوها هنايا. انت ها ادمين، غادي نجي لهنا ندخل الكاتيجوري، غادي نشوف اندكس، هادي هي لاباج اللي كنجري بها لي كاتيجوري. غير هاد القضيه حاجه اخرى، هاد دابا ما نقدرش نرانيها نورمالمون خصني حتى نكون كونيكت. صافي دونك شنو عملت هنا؟ ها كرييت، نقدر ناجوتي واحد الكاتيجوري جديده، كندخل غير لو نون ديالها لحقاش اللي دار اوتو انكريم. مثلا الا عملت بيتزا وعملت اجوتي، داكور، الا جيت لهنا غادي نجبرها تزادت بيتزا هنا، فهمنا؟ دونك هاني الريد، هاني كنقرا سي، هاني كرييت، هاني اجوتيت. نقدر نعملها مثلا هاد البيتزا نزيد لها واحد اس، ونعمل موديفي، هاني عملت او هي الابديت، ونقدر نسوبريمي هاد الكاتيجوري، ها هي ما بقاتش هنا. صافي دونك هادشي اللي عملناه علاش على كاتيجوري غادي تحاولوا نتوما تعملوه على برودوي ولا. دونك انا سميتهم ايتمز هنايا، ها انت شوف معايا مزيان. الريد راه كاينه، ها هي راني كنقرا كلشي. صافي كنقراهم، عملت واحد الباجيناسيون، سيتادير هادو هما لي برودوي كاملين اللي عندي في الستور ديالي، ليست دي زايتم ولا، سيتادير نتوما ليست ديال لي برودوي ولا لي زارتيكل ديالي. هادي خدامه، الريد خدامه بالباجيناسيون، مي اجوتي ها انت خاوي. صافي، وهنا غادي يبقاو لكم هادوك جوج لي زاكسيون ديال موديفيي و سوبريم. دونك اللي خدام هنايا غير الار، غير الريد، غير كنقرا، ما نقدرش نكري، ها هي خاويه ما فيهاش لو تريتمون. ولي زوطخ زاكسيون الاخرين داك الجوج ابديت و ديليت تا هما ما خدامينش، غادي تعملوا بحال كيما عملنا في كاتيجوري، داكور. هو ديجا هاد ايتم راه ديجا خدمنا بحال هادشي في داك التي بي ديال تي دي ام كلاس روم، راه كنا كناجوتيو حتى الفوتو ديال ستودنت دونك هادو هما لي كا دوتيليزاسيون ديال لادمين. صافي غير هنا ركزوا على هاد القضيه، راه هادشي ما نقدر نشوفو نورمالمون حتى نكون ديجا اوثنتيفي. واخا غادي ندوزو لان سامبل فيزيتور دابا، غادي نحاولو نشوفو ان سامبل فيزيتور شنو يقدر يعمل. هانتوما شوفو معايا مزيان. دونك ها هو هنايا نحاول نرانيه من نيت بينس. دابا ادمين صافي ساليت معاه، غادي نجي لهنا نمشي نراني اكيو، هاي ران. دونك هادي هي لاكيو ديال السيت ديالي، نفتحها في فايرفوكس. صافي دونك شوفوا معايا مزيان هنايا. دونك شنو يقدر دابا، دونك هذا سلايدر ياك، هذا فيه مثلا واحد لي شونتيون ديال لي زارتيكل اللي عندك مثلا. صافي هذا جامبو ترن، دونك هادشي اللي كنا شفنا في لا ماكيت ستاتيك. شوفوا معايا مزيان شنو نقدر نعمل. نقدر نعمل اون ريشيرش بار كاتيجوري، داكشي اللي قال لي هنا il peut consulter les items par catégorie. دونك هاني هنا كنجي كنختار واحد الكاتيجوري، مثلا بغيت نشوف لي برجرز اللي عندي، غادي نكليكي على افيشي، غادي يطلعوا لي لا ليست غير ديال لي برجرز، السميه ديالو، الديسكريبسيون ديالو، لو بري ديالو، واحد التصويره مثلا هنا. دونك هنا كما كتلاحظوا بالنسبه لي زيماج راني انتغريت داك لو بلوغين ديال الجي كويري اللي هو زوم بوكس، ديجا كنا شفناه. صافي فهمنا. دونك الا بدلت اون اوتر كاتيجوري، مثلا مشيت لي سالاد وعملت افيشي، غادي يطلع لي لا ليست ديال لي سالاد اللي عندي مثلا، داكور. دونك هذا هو اليوز كيس الاول، هو ان الفيزيتور يقدر يعمل اون ريشيرش بار كاتيجوري. فهمنا. شوف غير واحد القضيه، دونك هاد البروجي اللي عطيتكم انا مام اوبتيميزي، سيتادير لي زاكسيون مخدومين كلاسيكمون، بمعنى ضروري خصني البوطون سابميت والاكسيون الى اخره، بمعنى لاباج الا كانت كتستريطا لاكسيون في نفس لاباج راه لاباج كتاكتواليز. دونك نتوما من بعد تقدروا مثلا تبروغراميو لاكسيون ديال هاد السيليكت، مثلا غير تسيليكسيوني بلا ما نزيد البوطون سابميت،
ونسرد واحد الروكيت اش تي تي بي باجاكس ونريتورني الريزولتا ونافيشي هنا. صافي. دونك نشوف نزيدو. قالك دابا هاد العمليه ديال لا كونسولتي لي زايتم بار كاتيجوري تقدر تطور انه يبغي عجبو لي برودوي ديالك يقدر يدوز اون كوموند اون لين. داكور. دونك باش ندوز اون كوموند اون لين شنو خصني في هاد لاكسيون؟ خصني نكون ديجا اوثنتيفيا، خصني نكون ديجا مكونيكتي. هانت الا عملت كوموندي اون لين ما نقدرش ندخل. تفهمنا؟ دونك بما انا خصني نعمل واحد لوثنتيفيكاسيون. دونك الا ما كنتش مسجل عاوتاني نقدر نعمل اون انسكريبسيون. صافي. غادي نسجل ممبر جديد. تفهمنا؟ دونك انا ديجا عندي واحد لو كونت دونك اللي هو تي دي ام جوج @gmail.com. كنتكونيكتا بالايميل والباسورد هو 1 2 3 مثلا. دونك انا خدمت بلي كوكيز. تقدر تكوشي هاد سو سوفونير دو موا باش يعقل عليك الخطرات اللي جاي. دونك هادي خدمتها بلي كوكيز. صافي. دونك الا عملنا سيدونتيفي هاني دخلت دابا. الا لاحظوا معايا مزيان هنايا راه نفس لاباج ديال ريشيرش بار كاتيجوري، غير هنايا عندي هاد لو باني اللي نقدر نعمرو. صافي. ولاحظوا مزيان بحيث كنعمل مثلا واحد الكاتيجوري غادي نكليكي على افيشي كيطلع لي لا بوسيبيليتي انني ناجوتي في الباني. لحقاش دابا راني تكونيكتيت نقدر دابا فين راني في هاد اليوز كيس هذا ديال كوموند اون لين. داكور. دونك هنا نقدر نجي مثلا نختار هاد الموني كلاسيك غادي نختار منه جوج وناجوتيهم في الباني. دونك هنايا راه ما مشاوش لا باز دوني راني خدام غير في لي سيسيون جو مانيبيول دي زوبجي اشا هنا. دونك شوف معايا مزيان الا مشيت للباني غادي نجبر عندي جوج ديال لي موني كلاسيك. دونك كيما كنا خدمنا داك التي بي ديال فخوي ديال لي باني راه سي لا ميم شوز، غير تما كنا كناجوتيو دي زوبجي فخوي هنا كناجوتيو دي زوبجي اشا. صافي. دونك هنا عندي لا بوسيبيليتي انني مثلا نموديفي. دونك بغيت نزيد شي واحد دونك غادي نختار هنايا 3 وغادي نعمل موديفي. كما كتلاحظوا هنايا رجعت لا كونتيتي 3 وحتى الثمن راه كيطلع. صافي. دونك بغيت مثلا نرجع نشري شي حاجه اخرى غادي نرجع للمنيو هنايا. صافي. وبغيت نمشي مثلا ندي دي بواسون مثلا غادي ندي 3 ديال كوكا كولا. دونك اجوتيو باني. دونك الا مشيت للباني ديالي غادي نجبر 3 ديال لي مونيو كلاسيك مع 3 ديال لي كوكا كولا والتوتال هو عندي هنا. بغيت نزيد نتسوق شي حاجه اخرى مثلا غادي نجي لهنا ونمشي لي ديسير مثلا ولا نزيد شي شلاضه مثلا هي صالاد. نشوف هاد سيزار بولي مثلا اجوتيو حتى في لو باني ديالي. دونك دابا الا مشيت للباني غادي نجبر عندي 3 ديال لي مونيو كلاسيك و3 ديال كوكا كولا وصالاد وحده. دونك من بعد بغيت هاد لا سالاد بغيت نإليمينيها ما عجبتنيش المهم ما رشقتليش ناخدها غادي نجي لهنا ونكليكي على سوبريم. دونك الا جيت نشوف دابا شنو غادي نجبر عندي هنايا غادي نجبر غير هاد لي زيليمون اللي بقاولي. صافي. دونك هاني كنجيري الباني. صافي هادشي اللي خصني غادي نجي لهنا ونعمل كونتينيو باش ندوز نخلص. دونك هنا دابا غادي نخدم غادي ندخل المعلومات ديالي ديال لاكارت بونكير. دابا غادي نمشي نورمالمون غادي يعمل ان تريتمون علاش على لاكارت بونكير واش فاليد ولا ماشي فاليد. دونك الديتونتور هو تي دي ام. صافي. النيميرو د لاكارت 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك هاد لي زانفورماسيون راه ديجا ستوكي في لاباز دو دوني. نشوفوهم هانتوما بي اش بي ماي ادمين. على داك الوامب ديجا يعني فاتحة هنا. شوف معايا مزيان على كارت بونكير شتو تي دي ام من 1 9 2022 12 1 2 3. دونك هادي هي لا كارت فاليد اللي عندي هنا. دونك غادي نجي لهنا ياك غادي ندخل المعلومات. قلنا فوقاش غادي تاكسبيرا في 2022 شهر 12. كريبتوغرام مثلا هو 1 2 3.
لادريس دو ليفريزون مثلا غادي نعملو اسمو نتيك طونجي مثلا. صافي دونك كندخل المعلومات د لاكارت وكنقول فين بغيت تليفري لي مثلا هادشي اللي اختاريت. دونك غادي نعمل فاليدي. شنو غادي يوقع؟ دونك غادي يمشي يفيريفي لاكارت الا جبرها صحيحه، غادي يمشي يسجل داكشي في لاباز دوني. داكور. وغادي يطلع لي واحد لا فاكتور في ان فيشي بي دي اف فيها كاع لي ديتاي. ها النمره د الفاكتور، ها فوقاش. داكور. ها شنو خديت، هذا الديتاي. وهنايا لادريس ديال لا ليفريزون. داكور. دونك وهكا كنكون وصلنا للاخر ديال لو سيناريو ديال لا كوموند اون لين. داكور. دونك كيما قلت لكم في لو ديبي، دونك هذا غادي تحاولوا تانسبيراو منه باش تكرييو ان ستور ديالكم وتجريوه، بمعنى تعملوا واحد الداشبورد ديالو، ولو كليون يقدر يدخل كيما هنايا يتكونيكطا يشوف لي برودوي يتسوق هذا الى اخره. داكور. دونك اون اتوندون ان شاء الله نقراو داك الموديول ديال الموبيل، وغادي تحاولوا تاجوتيو واحد لابليكاسيون موبيل ياك لهاد لو سيت هذا، باش نكونوا وظفتوا داكشي اللي تعلمتو في الموبيل ان شاء الله. ومن بعد تقدر دير واحد لو فيديو واحد لا فيديو بوبليسيتير اللي كتشهر فيها مثلا الستور ديالك، باش عاوتاني توظف داكشي اللي قريتيه في داك الموديول ديال المونتاج الى اخره. صافي. وهكا غادي تكون خرجتي بواحد لو برودوي، واحد الا بغيت تقول هاد لو بروجي دو فان دو فورماسيون غادي يكون كيمثل واحد لو برودوي، واحد المنتوج اللي وظفتي فيه كاع داكشي اللي تعلمتي في هاد العامين.